حبايبي وفلذات كبدي متابعي دي آسيا في كل مكان. لو بتحبي شاب ومش عارفة توقعيه في حبك ازاي، اتفرجي على المسلسل ده معايا وانتي هتبقي أستاذة. معاكم ميرو من تيم دي آسيا ويلا بينا. وبيبدأ مسلسلنا القمر ده مع سيلفيا، طالبة لسه في ثانوي معروف إنها على نياتها خالص، لكن الواضح إن ده مش حقيقي لأننا بنشوفها وهي بتقرب من شيانج زميلها الأكبر منها وبتعترف له إنها بتحبه وخلاص زهقت من حياة السنجلة وعايزة تجرب الحب معاه. وكان ده أول وآخر اعتراف ليها، وده لأن شيانج بيكون ولد محترم في نفسه كده ومالوش في شغل العيال ده، فبيقول لها مش نركز على دراستنا بدل الكحك اللي بنجيبه كل سنة. لا وإيه، المتهور بيهددها إنها لو عملت كده تاني هيقول لأمها، وهي عارفة أمها هتعمل فيها إيه كويس قوي. وما عداش يومين على الكلام ده وبتتفاجئ إنه نقل من بيته اللي كان جنب بيت عيلتها، ولما بتسأل أمها بتقول لها إن أمه جالها شغل في مدينة تانية فنقلوا بسرعة ومن غير ما يعرفوا حد. وبعد كام سنة بنعرف إن ربنا نتعها بالسلامة وخلصت الثانوية على خير، وكمان جابت مجموع يدخلها كلية الطب. وفي اليوم اللي بتروح عشان تاخد جولة في الجامعة وتشوف إيه أخبار القسم اللي هتدرس فيه، رئيس الجامعة بنفسه بياخدها يعرفها على شيانج اللي بيكون اتعين دكتور في الجامعة وهيكون واحد من الدكاترة اللي بيدرسوا لها، وبتتعرف عليه بسهولة وبتكون حاسة إنه مش فاكرها، فبتقول أحسن بدل ما يكون فاكرني وفاكر العبط اللي عملته زمان. وبتكون كبرت وعقلت خلاص والحب ده بقى حاجة رفاهية بالنسبة ليها، يجي بقى ما يجيش مش مشكلة. وبتتصل أمها في الوقت ده وبتقول لها إنها هتبعت لها عنوان صديقة ليها تروح تقعد عندها لحد ما تلاقي سكن للجامعة. وأول ما بتقفل معاها بتلاقي شيانج جاي ناحيتها، فبتفتكر إنه افتكرها والحماس بياخدها بعد ما كانت شايلة الحب من دماغها ولسه هتفرح. بتلاقي بنت اسمها ليان جاية تنقذه، فبتعتقد إنها حبيبته وبتقول بلاش تدي لنفسها أوهام بإنه ممكن يحبها. وبتمشي وهي حزينة عشان مشاعرها ليه رجعت من تاني أول ما شافته. وبعد كل ده ليان مش بتطلع حبيبته وبيطلع إنها طالبة عنده هي كمان، لكن متعودة عليه عشان أبوها صاحبه فمش حاطة حدود بينها وبينه، وبتكون دي حاجة مضايقاه وكذا مرة بيحذرها منها، لكنها بتطنش وما بتعملش بكلامه لأنها بتحبه وعايزة الناس كلها تعرف ده. وبالليل لما سيلفيا بتروح لبيت صديقة أمها وبتخبط على الباب بتتصدم لما شيانج هو اللي بيفتح لها، فبتفتكر إنها جت عنوان غلط وبتقرر تمشي، بس شيانج بينادي عليها وبيقول لها إن العنوان مش غلط وإن والدته بعتت له صورتها وقالت له إنها هتيجي تعيش معاه في الشقة. ومن كتر ما سيلفيا بتكون متوترة بتقعد تعتذر له على الإزعاج اللي سببته له وبتقول له إنها هتنقل بسرعة أول ما تلاقي سكن، لكنه ما بيكونش عنده أي مشكلة في وجودها أصلا، وبيقعد يهزر معاها عشان يخفف من توترها وبيقول لها ما تخافش هو مش بيعض ولا حاجة، وبيعرفها إن أوضتها في الدور التاني وليها حمام مستقل عن باقي البيت. تاني يوم لما بيصحى وبيلاقي إنها لابسة ورايحة الجامعة بيقول لها إنه هيوصلها ومش عايز يسمع اعتراضات عشان ما بيحبش يكرر كلمته مرتين. وأول ما بيوصلوا الجامعة وليان بتشوفها نازلة من عربيته بتغير، لكن ما بتبينش ده قدام صحابها عشان ما تقللش من نفسها، وبتقول لهم إنها واثقة في إن شيانج بيحبها هي فمش فارق لها مين هي اللي معاه. وفي أول محاضرة سيلفيا شيانج هو اللي بيدخل يشرح وبترجع ريما لعادتها القديمة، وبدل ما تركز في اللي بيتشرح بتركز في وسامة ملامحه اللي بتأثرها في كل مرة بتبصله فيها، وبتكون نظراته هو كمان واضح فيها الإعجاب وإنه فاكرها لكن في حاجة منعاه يعترف لها. وبتلاحظ ليان ده، فأول ما المحاضرة بتخلص وسيلفيا بتخرج عشان تشتري عصير وحاجة تاكلها بتروح وراها وبتقول لها إنها عارفة إنها كانت جارة شيانج لمدة 6 سنين، لكن ده ما يديهاش الحق في إنها تحبه لأن أولا والأهم مش هيكون لحد غيرها، وثانيا هو دكتور ليه اسمه وفاز بمسابقات عالمية وجوائز فخمة، فيوم ما يتجوز هيتجوز واحدة من عيلة تشرفه، وهي ما عندهاش العيلة دي لأن أبوها متوفي وأمها ربة منزل على عكسها أبوها دكتور وأمها سيدة سرية. وبتكون مستنية إن سيلفيا تتأسف لها وتقول لها كلامك أوامر يا ست هانم وهبعد عنه، لكن سيلفيا بتخيب أملها وبتقول لها مادام انتي من العيلة اللي شرفوا نسبها ليه خايفة مني. وأول ما بتلاقي إن القطة أكلت لسانها ومش عارفة ترد بتقول لها لما تلاقي رد بقى بيدوري عليا. وبتكون هتمشي ليان بتشوف شيانج جاي للمكان اللي هما واقفين فيه فبتوقع نفسها على أساس إن هي اللي وقعتها، وبتدخل التمثيلية على شيانج لأن أصحابها هما كمان بيكدبوا معاها وبيقولوا إن سيلفيا زقتها من غير سبب. ولما بيشيلها عشان ياخدها المستوصف سيلفيا قلبها بيتكسر، لكن في ثانية بتكون مسحة دموعها وبتقول لنفسها عياط على رجالة لأ أنا حلوة وألف من يتمناني فمش هاجي عند اللي مش فارقاله وأوقف الدنيا. وفي المستوصف شيانج بيسمع ليان وهي بتحكي لأصحابها عن اللي عملته فبيقول لها التمثيل مش لايق عليها وإن يا ريت تفكها منه وتبعد عن سيلفيا عشان مش حابب يوريها شخصيته التانية واللي في الغالب مش هتعجبها. وأول ما بيرجع البيت وسيلفيا بتنزل عشان تتكلم معاه على إنها تروح تقعد في فندق لحد ما
ما تلاقي سكن ما بيديهاش فرصة تقول حاجة، وبيقدم لها الأكلة اللي كانت مفضلة عندها وهم في ثانوي واللي كان بيجيبها لها المدرسة كل يوم. وفي اللحظة دي بتعرف إنه فاكرها، فبتنسى خالص اللي كانت هتقوله، وبتقول تسأله ليه سافر من غير ما يودعها زمان. لكن بيجيله اتصال من أبو ليان، فعلشان مش عارفة إنهم صحاب دماغها بتصور لها إنه مرتبط بليان ومتعرف على أبوها كمان عشان العلاقة تكون رسمي. وتاني يوم وهي ماشية في الجامعة مش مركزة في حاجة بتخبط فيه وهو معدي من قدامها، وبتكون هتقع فبيمسكها وبيسألها بهزار اللي واخد عقلها كده. ووقتها بيشوف ورقة معاها ومنها بيفهم إنها مقدمة على سكن الجامعة، فبياخدها لمكتبه وبيسألها عن سبب إنها مش حابة تعيش معاه. فبتقوله وهي مكشرة إنها مش مرتاحة، فبيقول لها الله يرحم أيام زمان لما كنتي بتدخلي عليا الحمام من غير ما تخبطي، وكل يوم هزقك ومفيش سمعان كلام برضه. فبتتبسط من جواها إنه لسه فاكر، وبتقوله كان زمان بقى، إنما دلوقتي إحنا الاتنين شحوطة، ده غير إننا نعتبر أغراب، 6 سنين بعد برضه مش قليلين. وبيعرف إنها غيرانة عليه فبيفرح، لأن من زمان وهو بيحبها وبيداري مشاعره عشان ما تأثرش على دراستها، وما بيكونش عنده نية إنهم يبعدوا من تاني، لأنه وعد أمها بإنه هياخد باله منها وما بيهونش عليه يفضل سايبها في غيرتها. فبيقول لها إن هو وليان مفيش حاجة بينهم ولا في حاجة بينه وبين حد تاني. ومن كتر ما هي بتتبسط بالكلام ده ما بتقدرش تخبي ضحكتها، وبيرجع لها الأمل في إن ممكن يكون ليهم قصة حب مع بعض. وفي آخر اليوم لما بيخلص شغله بيوصل أبو ليان في طريقه للبيت، فبيصر عليه إنه يدخل يتعشى معاهم. ولما بيدخل بيصمم على إنه يشرب معاه، وبيقوله ما يقلقش وإنه لو سكر هيخلي ليان توصله. أما سيلفيا فبترجع البيت في نفس الوقت، وبتعرف إنها الصبح نسيت المفتاح جوه، فبتبعت له رسالة يجي بدري عشان قاعد بره، ولكن التليفون أصلا بيكون في جيب الجاكيت اللي خلعه، فما بيشوفش الرسالة. وبتفضل هي قاعدة في عز البرد وبيشرب لحد ما بيسكر. وفي اللحظة دي والد ليان بيتكلم معاه عن إنه خلاص بدأ يكبر في السن ولازم يكون أسرة ويستقر، وبيسأله عن رأيه في بنته ولو شايف إنها زوجة مناسبة. فبيقوله إنها جميلة وكتير يتمنوها، لكن هو قلبه من زمان مع واحدة تانية فحرام يظلمها معاه. ولما بتروح عشان توصله بينام في العربية، وسيلفيا بترن عليه لكن ما بيسمعش التليفون. وليان بتاخده تفتحه وبتعرف منه إن هو وسيلفيا عايشين مع بعض، وإن سيلفيا هي البنت اللي بيحبها، فبتحس بإهانة إنه رفضها علشانها. وطول الطريق بتفضل تسأل نفسها إيه اللي موجود في سيلفيا مش موجود فيها عشان يحبها هي وهي لأ. وأول ما بتوصل لبيته بتشوف سيلفيا واقفة وهو نايم مش حاسس بحاجة، بتقرب منه وبتشوف سيلفيا ده فبتبعد وقلبها بيتقطع، بينما هو بيصحى وبيزعق لليان على اللي عملته. فعشان ما يكونش شكلها وحش قدامه بتكذب وبتقوله إنها كانت بتفكله حزام الأمان. ولما بينزل وبيلاقي سيلفيا قاعدة قدام الباب بترتعش من البرد بيلبسها الجاكيت بتاعه وبيدخل يعمل لها حاجة دافية تشربها، وبيكون خايف إنها تكون شافت اللي ليان عملته وتفهم غلط، فبيسألها لو شافت أي حاجة غريبة وهي بره. وطبعا بتكون هي فاهمة سؤاله كويس، لكن بتقوله إنها ما شافتش حاجة، وبتكون معتقدة إنه كذب عليها لما قال لها إن مفيش حد في حياته، وإنه قال كده بس عشان ما يجرحهاش وهو في الحقيقة مرتبط بليان. وفي الجامعة تاني يوم بعد المحاضرات ما بتخلص الشلة بتاعت ليان بيقفوا يشتموها ويتهموها إنها بتحاول تغوي شيانج وعشان كده عايشة في بيته، وبيقولوا لها إن واحدة بسمعتها دي ما ينفعش تدرس معاهم في نفس المكان. وبتكون ليان هي اللي قايله لهم يقولوا الكلام ده، وبتكون معتقدة إن سيلفيا مش هتلاقي كلام تدافع بيه عن نفسها، لكنها مش بتسكت على حقها وبتقول لهم ما دام انتوا واثقين من كلامكم قوي كده فأوكي نطلع على مكتب العميد نشوف الكلام ده صح ولا غلط، والجدع اللي ما يرجعش يعيط. وبكلامها ده ومن غير ما تتخانق أو تعلي صوتها بتخليهم يترعبوا واحد ورا التاني، حتى ليان نفسها بتخاف لو والدها يعرف ويزعق لها، فبتقول لاصحابها يلموا الدنيا ويسكتوا خالص. ولما سيلفيا بتيجي عشان تمشي شيانج بيكون واقف مع صاحبه وبيشوفها فبيكلمها لكنها ما بتردش عليه وبتكمل مشي. ولما بيقول يمكن ما سمعتش وبينادي عليها ما بتردش برضه، فبيفهم ان في حاجة غلط. وكلاينز صاحبه ما بيصدق بيقعد يحفل عليه بان جه اليوم اللي شاف فيه بنت بتتجاهله، ولما بيلاقيه خلاص هيعيط بيقوله مش للدرجة دي، هو اي نعم الجامعة مش مانع العلاقة بين الطلاب والدكاترة، بس الغيبة والنميمة محدش بيسلك منهم، فهتلاقيها خايفة على نفسها وعشان كده عملت لا شايفاك ولا سامعاك. وفي اخر اليوم لما بترجع البيت وبتخبط بتلاقي كلاينز هو اللي بيفتح لها، فبتفتكر انها دخلت بيت غلط وبيلاحظ هو ده فبيعرفها بنفسه وانه صديق شيانج. واول ما بتدخل بتتفاجئ ان شيانج محضر كل الاكلات اللي بتحبها، فبتدخل في دوامة بين قلبها اللي بيقول لها انه محضرها ليها مخصوص وبين عقلها اللي بيقول لها ان دي صدفة وهي ولا في دماغه. وفي الاخر الحلوفة بتقنع نفسها انها صدفة وبتقول انها لازم تنقل لسكن الجامعة بسرعة عشان تقدر تتخطى حبها ليه. وبرغم زعلها ده بتقضي وقت سعيد معاه هو وكلاينز وبيقعدوا يهزروا سوا، وطول السهرة كلاينز ما بيبطلش يضحك فيهم. ولما بيمشي شيانج بيقول لها انه عارف بخصوص اللي زمايلها عملوه الصبح، فقبل ما يكمل كلامه بتعتذر له وبتكون هتقوله انها هتنقل في اسرع وقت عشان سمعته ما تروحش في الطين اكتر من كده. الكهرباء بتقطع فبيقرر يروح يشوف الكوبس لكن
لكن قبل ما يتحرك بتمسك في هدومه وبتكون خايفة. فبيفتكر أيام المدرسة لما في يوم الكهرباء قطعت ولقاها قاعدة في ركن تعيط عشان شافت فار، فساعتها بيفهم إنها خايفة وبياخدها معاه وهو رايح يشوف الكوبس. ولما الكهرباء بترجع بيقعد يملس على شعرها بحنية وبيقول لها ما تخافش، هنا مفيش فيران. وبسبب معاملته الحنينة دي ما بتكونش قادرة تتخطى مشاعرها ولا عارفة تتأكد هو بيحبها ولا ما بيحبهاش، فبتسيبه وبترجع لأوضتها وهي منهارة عشان مش قادرة تكرهه أو تعتبره مجرد شخص عادي. وبترجع من تاني تقول لنفسها عياط على رجالة لأ. وتاني يوم لما بيقول لها يوصلها للجامعة بتقول له إنها هتروح ماشية عشان زهقت من العربيات، وبتكون عايزاه يتعامل معاها ببرود بناء على أسلوبها الناشف ده، لكن بتلاقيه بيلبسها الكوفية بتاعته وبيقول لها تاخد بالها من نفسها عشان الجو برد النهاردة. وفي الجامعة بعد المحاضرات ما بتخلص ليان بتشوف الكوفية بتعرف على طول إنها بتاعته، وسيلفيا اللي كانت بتقول هتنساه بتقعد تشمشم في ريحتها وهي مبسوطة. وبالشكل ده لا هتنسى ولا هتتخطى ولا هتتنيل خطوة قدام. وبتفوق من مشاعرها على ليان والشلة بتاعتها وهما بيسحبوها المكان ما فيهوش حد عشان يعرفوا يتنمروا عليها براحتهم ومن غير ما يكون في شهود أو أدلة. وبتتجرأ واحدة منهم وبتضربها بالقلم، لكنها مش بتسكت على حقها وبتردهولها في نفس اللحظة. ولما ليان بتشد الكوفية ترميها على الأرض وبتدوس عليها برجليها بتحاول بكل طاقتها إنها تاخدها منها من تحت رجلها، فليان بتدوس على إيدها بكل قوتها وبتتسبب في إنها تتصاب. لكن في الآخر سيلفيا بتاخد الكوفية برضه. ولما بتيجي عشان تروح كلاينز بيشوفها وبيشوف الجروح اللي في إيديها، فبيقف يطمن عليها وبياخدها في عربيته عشان يروح يعالجها لها. وبتشوف ليان ده فعشان مش عارفة إنه صاحب شيانج بتصورهم فيديو وبتبعتهوله اعتقادا بإنها كده هتخليه يفتكر إن سيلفيا على علاقة بالشاب ده. وأي نعم هو بيغير لما بيشوف سيلفيا بتركب معاه، لكن ما بيشكش إن في حاجة بينهم، وبيحس إن سيلفيا واقعة في مشكلة فبيروح لهم. ولما بيشوف الجروح في إيدها بيعرف إنها سبب ركوبها مع كلاينز وبيكون عايز يعرف إيه اللي حصل، فبتكذب وبتقوله إنها وقعت وده عشان ما تدخلوش في مشاكل. وعشان كلاينز يضمن إن مفيش أي سوء تفاهم هيحصل بيقوله إنها بالنسبة له أخته الصغيرة فاوعى دماغك تاخدك بعيد. وبتحاول سيلفيا على قد ما بتحاول إنها تخبي على شيانج إن ليان هي اللي عملت فيها كده علشان ما تتسببش في أي مشاكل بينهم، لكن في الآخر بيعرف إنها شافت ليان وهي بتقرب منه في العربية وفاهمة إن في حاجة بينهم، فبيضحك وهو مبسوط من فكرة إنها غيرانة أصلا. أما إنك حلوف كبير بصحيح. وبنعرف إنها قبل ما تيجي الجامعة شاف اسمها في قائمة الطلاب واتبسط جدا لأن كان عنده أمل يكونوا سوا ويعوضها عن رفضه زمان. ومن كتر ما كان فرحان اتصل بأمه وقال لها تتصل بأمها وتقنعها تخليها تسكن معاه. ولما بيفوق من ذكرياته دي بيوصلها على البيت وبيروح يقابل ليان وأبوها وبيكونوا فاكرين إنه غير رأيه بخصوص عرض جوازه من ليان وبيكونوا مبسوطين من ده، لكن بيطلع في الآخر جاي عشان يشتكي ليان لأبوها بخصوص اللي عملته ويقوله إن اللي عملته لو اتكرر تاني ما يضمنش إنها المرة الجاية ما تنطردش من الجامعة. وبسبب ده أبوها بيزعلها لأنه مش حابب بنته الوحيدة تقلل من نفسها بالشكل ده، مش من قلة الرجالة هي. وتاني يوم في الجامعة شيانج بيودع طلابه لأنه قرر يسيب التدريس وينضم المعهد بحوث طبية. ولما بيلاقيهم زعلانين بيوعدهم بإنه هيجي كل فترة يسلم عليهم ويقعدوا شوية مع بعض. ولما بيجي عشان يمشي ليان بتمثل إنها تعبانة ومش قادرة تمشي وبتقول لأصحابها يقولوا له يوصلها. ولما بيقول لها هينادي أبوها يوصلها فبتقول له إنه عنده اجتماع مهم وبترمي نفسها في حضنه على أساس مش قادرة تصلب طولها وكده. وسيلفيا اللي لسه فاهمة غلط بتشوف ده فبتقول بلاش تكون أنانية وتسيبهم ياخدوا راحتهم، وبدل ما تركب معاهم العربية بتقرر تروح مواصلات. وبيكون شيانج فاهم إن دي تمثيلية من ليان فبيبعدها عنه وهو بيهددها إنه هيقول لأبوها لو ما اتظبطتش كده، وبيعترف لها إن سيلفيا هي البت اللي بيحبها فاستحالة يرتبط بيها أو يكون معاها. وبتكون سيلفيا في الوقت ده واقفة مستنية الأتوبيس وهي بتلعب بالتلج اللي بينزل من السما وبتفتكر ذكرياتها مع شيانج أيام المدرسة. وفي اللحظة دي بتلاقيه جاي يأكد عليها إن مفيش أي حاجة بينه وبين ليان وإن اللي حصل في العربية هي فهمته غلط لأنه كان أصلا نايم. وقبل ما تتبسط بيخلي الفرحة فرحتين وبيسألها لو لسه بتحبه لأنه هو كمان بيحبها وعايز ينهي حياة السنجلة البائسة دي ويرتبط بيها. وبيعرفها إنه زمان سافر من غير ما يودعها لأن جدته تعبت فجأة وكان علاجها في مستشفى في مدينة تانية، وبعد كل ده توفت في الآخر. وطول السنين دي هو كان بيفكر فيها ولا مرة راحت من باله، لكن ما تجرأش إنه يدور عليها أو يكلمها بسبب خوفه من إن مشاعرها ليه وقتها كانت مجرد نزوة وهتروح. ولما بتعتذرله لأنها ما كانتش موجودة معاه يوم وفاة جدته والفترة الصعبة اللي مر بيها بيحضنها وبيقول لها إن هو اللي المفروض يعتذر مش هي. وأول ما بيرجعوا البيت ومن كتر ما هي مش مصدقة إنه اعترف خلاص بتسأله لو كده بقوا بيتوعدوا فبيقول لها بنتواعد.
وبيكون مبسوط أكتر ما هي مبسوطة، ولما بتطلب منه يخلي علاقتهم سرية لبعد التخرج بيوافق، مع إن ده مش هيخليه على راحته، لكن مش مهم، المهم راحتها هي. وتاني يوم لما بتروح الجامعة الضحكة ما بتفرقش وشها، وصاحبتها بتاخد بالها فبتقولها شكلنا كده هنطلع مرتبطين وأنا على عماية، وبتعرفها إن جالهم دكتور جديد بدل شيانج، لكن شيانج هياخدهم بكرة المستشفى مجانية في قرية عشان يتدربوا هناك، لأن الدكتور الجديد مش فاضي يروح معاهم. ولما بترجع البيت شيانج هو كمان بيقول لها ده، وبيقعد يدربها على اللي هيعملوه مع المرضى. وتاني يوم أول ما بيوصل رئيس القرية بنفسه بيستقبلهم، وبعد ما بيعملوا الفحوصات لأهل القرية بيقرروا يروحوا الغابة يتعرفوا على الأعشاب ويجمعوا جزء منها قبل ما يرجعوا المدينة. وعشان ينجزوا شيانج بيقسمهم لمجموعات، وبتكون ليان قاعدة قلبها مكسور من نظرات حبه لسيلفيا، فبتقول إنها لازم تنتقم منها، وبتصر على إنها تكون معاها في نفس المجموعة على أساس إنها أشطر منها، فعايزة تستفيد من ده وتسألها عن كام سؤال واقفين معاها في المنهج. وفي الآخر بتوقعها من فوق الجبل وبتسيبها مش قادرة تمشي، وبترجع تقول لشيانج والباقيين إن بطنها وجعاها ورجعت للقرية، وقالت لها تقول لهم يرجعوا هما المدينة وهي هترجع لوحدها. لكن صاحبة سيلفيا مش بتصدق، لأن من شوية كانوا مع بعض وكانت كويسة وما فيهاش حاجة. وبيحس شيانج هو كمان إن ليان عملت فيها حاجة، فبيتصل عليها عشان يتأكد، لكن تليفونها بيكون مقفول، وده لأنه وقع اتكسر. ومن خوف شيانج عليها بيقرر يروح يدور عليها في الغابة، ولما رئيس القرية بيعرف ده بيروح معاها هو كمان وكذا واحد تاني من سكان القرية. وفي الوقت ده سيلفيا بتحاول تقاوم الألم، لكن في الآخر ما بتقدرش وبيغمى عليها. وبعد شوية بيوصل شيانج وبيشوف حالتها دي فبياخدها وبيمشي من المكان. ولما بتفوق بتلاقي نفسها في البيت وهو نايم على الكرسي جنبها وما بتكونش قادرة تحرك رجليها، فبيقول لها إن ده بسبب الوقعة، والدكتور قال إنها محتاجة راحة شهرين فتعتبرهم أجازة وبلاش تتعب نفسها. وبيكون لسه شاكك في ليان فبيقول لها على اللي قالته له، وبيسألها لو ده حقيقي، فعشان ما تدخلوش في حوارات ومشاكل بتقول له وبتقرر إنها ترجع حقها بنفسها. وبعد شهرين بتتحسن وبترجع الجامعة من تاني، وبتكون ليان لسه زي ما هي. فأول ما بتشوفها في الحمام بتقف تتنمر عليها مع الشلة بتاعتها، وواحدة منهم بتضرب صاحبتها بالقلم لما بتدافع عنها، فسيلفيا بتخليها تخرج بره وبتقفل الباب. وبتكون ليان فاكراها هترجع تعتذر لها ولا حاجة، بتتفاجئ هي واصحابها بإنها بتجيب خرطوم المية وبترش عليهم، وبتفضل تستفز في ليان لحد ما بتعترف إن هي اللي وقعتها لما كانوا في الغابة، وإنها كانت بتتمنى إنها تموت وهتحاول تاني وتالت لحد ما تخلص منها خالص. وفي الآخر بتطلع بتسجل لها وبتهددها بإنها لو ما بطلتش تنمر عليها هتسلم التسجيل ده لإدارة الجامعة ويتصرفوا هما معاها. ولما بترجع البيت وشيانج بيلاحظ إن رجليها وجعاها بيقرر يشيلها لحد أوضتها، وبيلاقيها مكسوفة منه فبيقعد يهزر معاها وبيقول لها إنها لازم تتقبل خلاص إنهم مرتبطين ودي حاجة عادية، وبيقرب منها عشان يوصل لها قد إيه هو بيحبها. لكن عشان ملوش في الحلو نصيب بيلاقي لاينكس صاحبه فوق دماغه، ولما لايكنز بيلاقي إن الوقت مش مناسب خالص بيقول لهم طب كملوا انتوا بقى واجي أنا وقت تاني. تاني يوم وسيلفيا راجعة من الجامعة بتتفاجئ بأمها وأم شيانج في البيت وبيكونوا عارفة عن علاقتهم، وأم شيانج ما بتصدق وبتفضل لازقالهم عشان تعرف هيتجوزوا امتى بقى. ولما شيانج بيقول لها لسه بدري وسيلفيا لسه بتدرس بتقول له انت محدش خد رأيك، وبتقعد تحكي لها ازاي كان محتفظ بصورها وكل ما تدخل عليه تلاقيه قاعد يبص عليها. وأم سيلفيا هي كمان ما بتصدق وبتقول لها ومين شافك يا حبيبتي، هي كمان من أول ما سافرت وهي اكتئبت وخست النص. وفي الآخر فقت لنفسها واجتهدت في دراستها عشان تسافر وراه وتدرس في المدينة، وبيتعمل عليهم هما الاتنين حفلة. بالليل بقى أم شيانج بتعزمهم على العشاء، وفي المطعم بتدي لسيلفيا هدية غالية جدا، وليان والشلة بتاعتها بيكونوا في نفس المطعم وبيشوفوا ده فبيعرفوا إن سيلفيا وشيانج مرتبطين رسمي وعلاقتهم جادة جدا. وده بيخلي ليان واقفة منهارة من جواها لأن خلاص أحلامها اتحطمت، وبتقول لنفسها إن حتى لو اتجوزوا مش هتسيبه وهتفضل وراه لحد ما يكون ليها هي وبس. وأول ما بتلاقيه واقف لوحده بتروح تحضنه وهي بتترجاه يكون معاها لأنها بتحبه ومش هتقدر تعيش من غيره، وهتكون إنسانة كويسة عشان تليق بيه. وبتيجي سيلفيا لمكانهم فبيبعدها عنه وبيقول لها إن ده هيكون آخر تحذير ليها، ولو ما بطلتش اللي بتعمله ده هتجبره يقول لأبوها ويخليه يسفرها بره. وعلى عكس كل مرة المرة دي مش بتخاف وبتقوله يقوله إن مش فارق لها خلاص لأنها أحق بيه من سيلفيا، وإنها متعذبة بحبه بقالها 6 سنين وهو مش واخد باله. ولما بتلاقي إن كلامها مش فارق له بتنهار أكتر، ومن حقدها وغلها بتضرب سيلفيا بالقلم عشان شايفة إنها سرقته منها مش إن هو اللي حبها واختار يكون معاها. وبيكون شيانجا هيرد عليها سيلفيا بتقوله عنك أنت، إحنا 6
الستات مع بعض، وبتضربها بدل القلم قلمين، وبيرد هو عليها بشكل تاني خالص، وبيحضن سيلفيا قدامها لأنه عارف إن دي أكتر حاجة هتضايقها، وبتكون هي شايفة إنه أصلا مش طايقها، لكن برضه كرامتها ولا بتفرق لها، وبتقرر إن الحل الوحيد عشان تقدر تكون معاه هو إنها تخلص من سيلفيا، وعلشان تعمل ده بتأجر 4 رجالة وبتخليهم يخطفوها، وبيفضلوا ال4 يضربوا فيها لحد ما خلاص ما بتكونش قادرة تقوم من مكانها، وواحد منهم بيقول للتاني يخبطها بالحديدة على دماغها ويخلص عليها، وبياخد الحديدة وبيكون خلاص هيخبطها، فبيخاف وبيقول للباقيين بلاش يورطوا نفسهم لأن القتل مش حاجة سهلة. وفي الوقت ده شيانج بيوصل وبينقذها، وبيقول لكلاينز اللي بيكون معاه يتصرف ويعرف مين اللي خلاهم يعملوا كده. ولما بيرجع البيت مع سيلفيا بيتصل كلاينز يعرفوا انهم اعترفوا ان ليان هي اللي قالت لهم يخطفوها، ولما بيروح يقول لابوها بيضربها بالقلم وبيقول لها انه متوقعش يكون عنده بنت بالقذارة دي، وبيترجى شيانج ما يبلغش عنها وهيعملوا فيها اللي هو عايزه، لكن شيانج بيرفض وبيعرفوا بكل الحاجات اللي عملتها قبل كده، وان دي مش اول مرة تحاول تخلص من سيلفيا، وقبل كده وقعتها من على الجبل في الغابة. وفي الاخر بيتفق معاه يسفرها بره على بكرة بالكتير، يا اما هيضطر يسلم الادلة للجامعة وللشرطة ووقتها هتتفصل وتتسجن. فبيعمل اللي عايزه وبيستقيل هو كمان من شغله في الجامعة، وبتعرف سيلفيا ده من صاحبتها، فبتعرف ان شيانج هو اللي عمل كده، واول ما بيعدي عليها عشان يروحوا سوا بتعتذرله على المشاكل اللي دخلها بسببها، لانها عارفة ان ابو ليان كان الدكتور بتاعه وكانوا صحابه وبيحترموا بعض، فبعد اللي حصل ده اكيد علاقتهم هتبوظ. لكن كل ده ما بيكونش فارق لشيانج اصلا، وبيقول لها انه عمل الصح ومش ذنبه انه معرفش يربي بنته كويس. وبعد اسبوعين بيخلص بحث كان شغال عليه لتطوير علاج للسرطان، وبيكون البحث ناجح جدا وبسببه بيقدروا يصنعوا ادوية فعالة. وبالمناسبة دي بيحتفل معاها هي وصاحبتها وكلاينز، وبيفاجئها وبيعرض عليها يتجوزوا اخر الاسبوع، وهو هيساعدها في دراستها بدل ما يستنوا لحد ما تخلص، ولان ده اللي كانت عايزاه من البداية بتقوله انها موافقة. وبكده خلص مسلسلنا. سلام.